الو. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك استاذ علي؟ الله يخليك، من وياي؟ انا شخص يعني ما اريد اذكر اسمي لان اخاف مهدد انه يقتلوني. تمام. نعم. انا ما تحضرني الكلمات لان الحالة اللي بيها يمكن ما لها مثيل استاذ علي. ابدي لان الوقت يمكن ما يساعدني لان قصتي كلش طويلة. تمام. انا صراحة تزوجت 2006 استاذ علي. تمام. الو. انا وياك اسمع. اي نعم، 2006 عزيز. وقبل 6 اشهر اتضح لي انه زوجتي تخونني ويا ناس بالمنطقة، فهي مو بنت عمي، غريبة عني، ودزيت خابرت اهلها واخذوها، فرحت لاخواني قلت لهم بانه هاي المرة هيك وهيك، ما كانت عندهم ردة فعل. صديقي انا اعتذر. نعم. اعتذر بس حتى انه نركز على النقطة، انت تزوجت ب 2006. نعم. وشنو اللي صار؟ قبل 6 اشهر، هاي من 2006 قبل 6 اشهر انه اتضح لي تخونني. ويا نفس المنطقة جيراننا. تمام. فاخبرت اخواني قلت لهم يابا هيك وهيك، هاي بعد ما اخذوها اهلها ما كانت عندهم ردة فعل على الموضوع، فبعدين تبين لي انه هم اخواني نفسهم هم يخونوني وياها. الله. زين؟ وحاكيتهم قلت لهم هيك وهيك ليش؟ وتعاركوا وياي وضربوني. عندي هم دول اخواني من ابويا، فعندي اختي من ابويا وامه وابويا تحبني، فقالت ما دام هيك وضربوك ترى الولد مو الك، اربعتهم، انا عندي 4 اولاد، 2 بنات و2 ولد استاذ علي. لا اله الا الله. نعم. اي قالت مو من عندك، قلت لها شلون هذا الحكي؟ قالت مثل ما اقول لك احنا نسوان ونعرف. انا اجيت للبيت رجعت لزمت زهراء، زهراء عمرها 9 سنوات، بس انا اقول لك ذكية جدا، فقلت لها بابا زهراء انت شنو ماما تقول لي؟ تقول لي انا، تقول لي ماما بانه انا بنت اخوك، من اخوك يعني، وعندي زهراء وعندي علي وعندي امنه ومحمد، محمد وامنه من اخويا الثاني، وعندي علي ابني من اخوها، يعني مخوفه من اخوها استاذ علي، يعني طامة، يعني ما ادري شلون، ورضيت بالامر الواقع وانكسر وجهي بالمنطقة وبعت البيت وخفت يقتلوني، لان انا صراحة يقتلوني، وسافرت لتركيا وعندي ادلة وجوازات. بس بدون ما اعرف اي شخص هناك، هاي قبل تقريبا شهر من رجعت، ضليت هناك ورحت على ال UN. قبل ايتام واولادي انا احبهم لحد الان احبهم. بس اذا تسمعني، ورحت هناك. نعم. اذا تسمعني. نعم. ثواني الله يبارك بيك. قبل ما سافرت، بس حتى نوضح القضية، انا ما اعرف شنو اللي صار براسي يعني. انا لك استاذ علي. استاذنا الغالي. نعم. يعني انت شلون اتضحت انه هم او هي زوجتك تخونك ويا اخوانك؟ الله اكبر. شلون اتضح لك هذا الموضوع مثلا؟ انا نسبتي ضعيفة بالانجاب استاذ علي، انا نسبتي ضعيفة بالانجاب. أيوة. بالاضافة الى انه قالت لي اختي. نعم، وتيجيك الكلام وانا عندي دليل. فاستاذ علي اواصل كلامي لو تمام. اجيب لك الدليل. تمام. نعم، فسافرت هناك ما اعرف احد، ردت بس انجب نفسي واعيشهم. رحت لل UN ما سووا لي صوره حل، رحت للسفير العراقي كان رده ما اعرف شنو، يقول لي بابا ماكو مشكلة انت رجع الاولاد لامهم وهي تعرف الاب. فظليت هناك فترة، خلصت فلوس، شفت ماكو نتيجة، رجعت من تركيا للبصره وخليتهم يم هاي اختي اللي تحبني اللي قالت لي. وخذت بس البنية زهراء لان هي شوية كبيرة عمرها 9 سنوات، اخاف عليها قلت ياخذوها. ظلت يمي ببغداد وسويت دعوه بالعطيفيه بذات السلاسل. زين، وحطيت محاميه وقالت لي بانه انت تدعي ما عندهم جناسي وتريد تثبت بنونتك، ومشت الدعوة ودزيت لها بلاغ، وما حضرت يوم 16 هذا اللي المضى اللي زوجتك ما حضرت زوجتك؟ ما حضرت. نعم سيدي العزيز ما حضرت، والقاضي ما اخذ بحكي، قال لي انت شلون تقول ما عندهم جناسي؟ انا ما اصدق حكيك، انا اريد كتاب، انا عندهم جناسي، بس هي المحاميه اللي قالت لي خوف الله عليها، بس هي راد تنجح الموضوع وبكت علي. وكل من يلاقيني يبكي علي. بالمطار انا سافرت يبكون، اكو عالم قلت لهم. رحت لل UN، اكو عراقيين هناك هم شفتهم، حكيت قصتي بكوا. ما اعرف وين، ما يعني حتى بتركيا لما رحت يشوفون اربع اطفال ويا رجل، وحده عمرها 3 سنوات امنه، وعندي هذا علي عمره 5، وعندي محمد بس هو هذا عمره 10 شويه يفتهم. اقول اربع اطفال، قلت ما يخالف ارجع لصلب الموضوع. فقال لي تجيب كتاب من النفوس من البصره بانه ما عندك. انا انقطعت بي السبل، اريد اثبت حقي، يعني اقتص منهم بالقانون. انا ما عندي عنف، انا رجل ما عندي هذا الموضوع، مجرد انه امشيها على القانون. وبنفس الوقت البنيه رحت عند ابن خالتي بالشعله وخليت البنيه يمه، فهو الظاهر متفق وياهم، هم خايفين مني، فجو اخذوها من عنده بالغصب، جايين من البصره. هو متفق وياهم وتلاغيت وياه، قلت له البنيه انخطبت، قال لا عند اهلها، واتصلت بهم وطوني سمعت صوتها اللي ارتاحت. اتفق، هم خايفين من عندي استاذي العزيز. بس افهمني، okay تمام. انا اسوي حد الصوره، يعني انت هسه حاليا من قمة هذه الدعاوي والشكاوي وكذا تريد تاخذ حقك، حقك منين تاخذه؟ من اخوتك؟ اخوتي هم الفاعلين، هم زانين، يعني مرت اخوهم يا استاذ علي. انا يعني وياك ما اعرف يعني. الله اكبر، الله يكون بعونك، الله يكون بعونك. يعني انا كنت انا يعني اسال علي، كنت عندي محل في شارع الكويت بالعشار، وخير من الله، وعندي بيت وعندي سياره زين، وما مقصر عنها، وتدهورت اموري نتيجه انه على قولة عندنا حكايه يقول لك المرأة تجيب الفقر لو طار، لو تجيب الخير لو طار. يعني هي دمرتني، حطمتني، ومع ذلك انا كانت اموري جيده بوقت، عندي سياره جنبي اشتغل بالكوستر وعندي بيتي، بس من اكتشفتها بعتهن ذني وسافرت بيهن وما بقيت. هسه قاعد في فندق بالعلاوه استاذ علي. الله. 3000 دينار. الله. والله العظيم. وطلعت لي امس على الباب الشرقي، رحت هذا واحد اسمه مؤيد، قلت له عامل مغاسل اصير في سبيل انه اطلع بسكوتي. الله اكبر. واطفالي ما ينطوهم عندهم، والله العظيم استاذ علي. اطفالي انا احبهم واطفالي ما اتبرى منهم. بس هذول المجرمين يعني ما ادري من يا طبقه، من يا مله، يعني لا سواها البوذي، لا سواها الشيخ، ما اقدر اكثر يعني اذكر ديانات اخرى. يعني هذول اللي ما يعرفون الله تماما، اللي يحرقون الميت، بس انا حرقوني انا عقل استاذ علي. اربع اطفال اباوع عليهم، اتاني يمتى يكبر محمد عمره 10 سنوات ويتضح لي مو ابني. الله. ما اعرف انا اكلم اي اب، اي اب يعني شو يحس بوقتها؟ ما اعرف. وانا اناشد القانون، اناشد وزاره العدل، المجلس القضاء الاعلى ينظر بحالي. ليش دول الشرذمه؟ دول وباء المجتمع، والله وباء. هسه هم اولادك وين؟ تقول بابا اخوها يسوي بيها قدامي. انا استغرب، انا السالفه طويله شلون انا اخذتها وشلون خطبها اخوي من ابويا، وانا كنت ببغداد ورحت البصره. بس فهمني، هسه هم وين؟ هم وين هسه؟ نعم. هسه هم وين اولادك؟ اولادي عندهم بالبصره وانا ببغداد قاعد بفندق. زين تمام. اولادك ليش هم ماخذينهم؟ البصره احنا هناك هم عندهم معارف وعندهم فلوس. اعتراف من اختي وحده وياهم، والله تقول لي انت شلك بهالسالفه؟ ترى باو عندهم فلوس ويطلعون من عندها، وبطل من هالسالفه واخضع وارجع لمرتك واقعد واسكت. يعني لازم انا ما اعرف شو اوصف حالي، يعني يريدون يعني يردوك ان ترجع لزوجتك. اي ارجع لزوجتي، والامر الواقع ارضى به، ارضى ان اكون. واذا ما رجعت، نعم ما الفظها انا شاذ يعني ما اعرف. تمام حيدر الصوت. واذا ما رجعت مثلا، هم يردوك ترجع لزوجتك حتى هم تبقى هي سوالفهم ويا زوجتك. نعم يسلم عقلك، يسلم. يعني ما اعرف يا استاذ، يعني هم يريدوني اضعف، بس ما اضعف، انا اظل بالشوارع هنا والله. هي زوجتك هسه وين؟ هي زوجتك هسه وين؟ زوجتي عند اهلها، والاولاد هو بيناتهم. اهلها يدرون، اهلها يدرون، اهلها قريبين علي. نعم قريبين عليهم. اهلها يدرون باللي سوته هي بتهم؟ يدرون كل زين، لان علي من اخوها، وحسب قول زهراء عمرها 9 سنوات بس بالغة الذكاء، تقول لي بابا حتى ابوها ينام وياها. والله استاذ قسم قرآن 3 مرات علي، وانا اتحمل مسؤولية كلامي امام الملأ. هسه انا احكيها هذا بس اتحمل مسؤولية كلامي. نعم استاذ، ما ادري من ذولي، ما اعرف. هاي مو عائلة، الله اكبر. عندهم جاع وعرب، هم ما اذكر اسمهم انا هسه، ما اريد اذكر اسمهم. وعندهم حسينيه، ما اقدر اقول حسينيه عندهم، بس بعد ما اقدر يعني، ما يعني يدعون بالدين. انا شفتهم يعني هم لهم واجهه، بس بهالمستوى والانحطاط ماكو هيك يعني، لا صارت بالدنيا. وين وقعت بيهم ذولي؟ اخوي خطب لي اياها، وروح استخبروا انتم. انا كنت ساكن ببغداد من 86 رجعت 2002، صار السقوط، سويت نفسي 2006 هو خطب لي اياها، لان هو ابن عمها بالميناء وياه، بميناء ام قصر، عنده شركة شحن وتفريغ، وعندهم ارتباطات وعمل ومصالح. وبالاضافة لهذا الموضوع انا من اتضح للموضوع رحت لشيخنا، وشيخنا هم عنده حصة بالشركة، ابترد عليه قالوا تحكي على شرفنا، وانطوني ورقتي ورا يومين، قال لي انت ذابينك والله العظيم. حتى شيخكم هم كسرك من العشيرة ذبك. نعم. اقول لك حتى من رحت شيخكم ما شكاك، شيخكم ما شكاك، قال لك خلاص انه انت تطعن بشرفنا وطردك مرة ثانية. نعم، وهم يجوا كلهم وقعدوا بالديوان يريدوا يضربوني، حتى يقول لي تحكي على شرفنا. هم مخوفين يعني، ما اعرف ما اوصف، انا عندي توجع القلب الحكاية. يعني القران جبت للقران، قلت له حط ايدك علي، قال لي انت تطلبني، قلت له احلف عدل، عاد ليش تحلف علي تاشر علي؟ والله العظيم. أنا إذا تسمح لي أخونا الغالي. نعم حبيبي. حقيقة أنه الله يكون بعونك، هذا ظلم بحد ذاته. وشاكر اتصالك، ورمت قلوبنا. كلمة واحدة أستاذ العزيز، أنا أناشد القضاء الأعلى العراقيين اللي دافعوا على اليزيديات، اللي يقولون ما أعرف يعني شنو من ملة ذولي، خلي يسوي لي صورة حل. يعني أنا شنو ذنبي؟ 4 أطفال حتى ما أشوفهم، أخذوهم وهم باسمي. لا إله وهم مفاعلين أشياء رديئة ما يقبل بها حتى أي دين بالعالم. أنا شاكر اتصالك، قضيتك صارت طبعا رأي عام، كل الناس سمعتك، كل الدنيا سمعت مظلوميتك. أنا شاكر اتصالك، ولكن إنه إحنا بيا زمن، الله أكبر، إنه إحنا بيا زمن.